راح اتاخر. نوب خذت سكينة بس لا يبلينا. استغفر الله. ها واخيرا. وين كنت؟ ذبحتي. يا ذبحتي. يا هو. ما لك علاقه، ياهو يجي علي قل له ابوي مو هنا، زين؟ ان شاء الله ان شاء الله ابوي. اذبحك ترى اذا تسوي لنا مصيبه. لا، لا، لا. زين، وتقول لهم هنا. روح روح. واخيرا تعال. يا ذبحها. ايه، واخيرا واخيرا اخذت بثاري، الثار ما ينسي. واخيرا راح انام مرتاح واغسل هذا الدم. إيه. سوف انام رغدا. وين المخرج؟ قال لي اوقف هنا. وين ابوك؟ ايش تريد؟ ورث لي جيكار. صيح لابوك، عندنا شغله وياه، صيح له. ابوي قال اللي يجي علي يقول له ما موجود. يلا ابوي ما موجود. جابوك شلون تدوس دعنا؟ موجود ولا لا؟ ما موجود. ما موجود ابوك. اذا تشوف ابوك نذبحه مثل ما ذبحها. ما ابوي ما موجود، يلا. وين سلاحي؟ وين رايح؟ هذا سلاحي. ابوي عندي شغيله اقضيها وجهي. اقول لك ابوي. ها هو أبوي. قتلته انت. ابويا قتلت اللي كان مأذيك ومأذيني. ابوي روح وانا حزام بظهرك. عافية ابويا. سلاحك لكن شوش. شو اسمه؟ لكن شوش. ابويا انا راح اروح وارجع. لكن سوف. اريدك تتعلم هاي الكلمة، زين؟ ان شاء الله ان شاء الله. ولا اذبحك. روح، روح. لا تش حوانا ما اعرفها. لكن شوش لكن شوش. لا هسه ابوي قال لي تعلمها لكن شوش لكن شوش. ايه تولي هسه اظل على الحزام احسن لي، حزام بظهرك هاي. لازم ناخذ ثارنا. اقول لك هو ذبحها وما ندري بالجثه وين. احنا لازم نراقبه لان ما عندنا دليل عليه ونعرف الجثة وين مخليه. يلا امشي نراقبه، امشوا. تمام، توكلوا. توبه توبه، بعد ما اعيدها. توبه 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 توبه. ها هذا السلاح. انا راح اعترف، لا حد يضربني، لا حد يذبحني، راح اعترف ودليكم حتى الجثة. شلون ذبحته والله واحنا حاسبينه واحد من العائلة؟ تقبل واحد يذبح واحد من عائلتك؟ غير شق شق. شو شغلك وين؟ شوف يا ترى رجوله. ترى نذبحك مثل ما ذبحته، خوش. اولا ما تذبحني، عندي عشيره اللي تطلع وراي، زين؟ بس انت عندك عشيره، احنا ما عندنا عشيره. اي صدق، يلا امشي دليلنا الجثة. يلا. شوف. فتحوه. فتحه. يلا. امشي لنا مكان الجثة، امشي. هذا هنا دفنته. شلون نطاق قلبك دفنته هنا؟ أنا والله. بعد قمت عليه ليش المراسيل. تذبحه؟ شلون ذبحته؟ شلون نطاق قلبك تذبح حيوان؟ اذاني. ها. اذاني. هسه شلون؟ لو مسوي تكه وعازمنا. ليش اسوي تكه؟ ايجا حرامات راح، لا انتم استفاديتوا بي ولا احنا استفادينا. انا حاقد عليه، حاقد عليه وذبحته، تسوي تكه؟ كان قعدنا بالاربعة للشغل، هسه تعال هاي قعدنا. صدق. بسيطة، عندكم نقالات ووقتوها. نقالاتنا ما بيها شحن وانترنت ماكو. هسه من الله يطيح حظكم. خوف ابوي. وقف وقف، وابوك طيحه وحظه من ورا ديك. اقعد هنا، تعال هنا. تعال اقعد. اقعد. الله يطيح حظكم. إي. خربت الجوره كلها على مود ديك. إيه ليش ذبحته ليش؟ يا اخي عيعوا ما عيعوا، عيعوا. راح الديك بعد ماكو زين؟ فايده راح. ذبحته ودفنته هنا، زين؟ لا تخليني ترى اطلعه وذبه بالزباله.